ورجع معاكم تاني يا شباب وحلقه جديده ويلا فانتسي وحلقه اختيارات المدافعين. طبعا في الحلقه دي احنا هنقسم مدافعين الفرق كلها، هنتكلم على كل مدافع وهنقول شويه اختيارات كده في الاخر خالص، لعيبه بقى ايه يعني اللي هي مش هتكون بوبيلر قوي عند الناس كلها، خليك معانا طبعا وما تروحش في اي حته، وما تنساش طبعا تعمل جوين الليج بتاعنا، هتلاقي الكود ظاهر قدامك دلوقتي على الشاشه. ما تنساش بقى باللايك والسبسكرايب، وقولي تحت في الكومنتس انت ناوي تجيب مين من خط الدفاع. اول طبعا مدافع هنتكلم عليه النهارده وهو تريبير ب6.5، وهو كان اكتر مدافع جاب نقط السنه اللي فاتت وجاب 198 نقطه. الراجل ده كان واحد من اسباب ان نيوكاسل اتأهلت تشامبيونز ليج السنه دي بجول و7 اسيستات، دي كانت مساهماته، وب6.5 اعتقد انه برايس رينج مناسب على الفورمه بتاعته، وخصوصا كمان لما تعرف ان تريبير لم يفوت اي ماتش لفرقه نيوكاسل. ف اختيار من الاختيارات القويه جدا اللي انت لازم تكون عندك في الفريق. انا شخصيا جايب تريبير عندي في الفريق، ولو انت ما شفتش الفيرست درافت بتاعي هتلاقي بابل ظاهره فوق قدامك دلوقتي على الشاشه فيها الفيرست درافت. لو انت ما شفتش حلقه الفيرست درافت بتاعي ارجع شوفها. تاني مدافع من حيث النقط وهو وايت طبعا الباك اليمين بتاع فرقه ارسنال، 5.5 مليون واونر شيب توصل ل 10%، وماتشات لارسنال كويسه جدا الفتره دي بصراحه. يعني افتتاحيات ارسنال الى حد ما هاديه، يقدروا ان هم ياخدوا ثقه ويتقدموا في البوينتس، يعني لو هم ناويين السنه دي ان شاء الله ينافسوا على الدوري. وايت مسجل هدفين وعامل 5 اسيستات تقريبا. وايت السنه اللي فاتت كان ب4.5 مليون، انا كنت جايبه عندي في الفريق بعد ما بعت ويليام صليبه. طبعا بعد ما ويليام صليبه اتصاب كان وايت بصراحه لاعب حلو جدا، كان بيجيب لي بوينتس. ممكن تفكر فيه، ممكن تفكر في اوبشن مثلا ارخص شويه هنقوله في حلقه النهارده. ممكن عندك يعني تفكر في كذا حد، بس انا شايف ان لازم يكون عندك حد من مدافعين ارسنال، لان ماتشاتهم الاولانيه مبشره كده. بعد كده عندنا ارنولد 8 مليون، هو اغلى مدافع نازل السنه دي طبعا. 8 مليون واونر شيب 33%، يعني كل واحد من 3 بيلعبوا اللعبه عندهم ارنولد. الراجل ده سعره طبعا غالي جدا. انا مش حابب فكره انك انت بصراحه تبتدي من حد من دفاع ليفربول. ليه؟ لان عندهم ماتشين في اول 3 ماتشات صعبين شويه. عندهم يا عم تشيلسي وبعدين ماتش كويس وبعدين هيروحوا يلعبوا نيوكاسل. مش احلى حاجه بصراحه، وخصوصا انك انت تبتدي بحد بسعر 8 مليون. وخلي بالك البوينتس اللي جابها ارنولد السنه اللي فاتت هي البوينتس اللي جابها وايت مثلا. فانت عندك واحد ب5.5 وواحد ب8 مليون. يعني انت لو كنت جبت وايت وسبته عندك في الفريق طول الموسم، وجبت ارنولد وسبته عندك في الفريق طول الموسم، انت كنت هتوصل لنفس النتيجه 156 بوينت. رغم ان ارنولد اكثر مساهمه طبعا كمدافع يعني من اي حد في الدوري. راجل عنده تقريبا 11 مساهمه، هدفين و9 اسيستات عملهم السنه اللي فاتت. اللاعب رقم 4 وهو جابرييل ب5 مليون، اونر شيب برضو تقريبا 16 او 17%. لاعب ما فوتش ولا ماتش الارسنال، برضو هو يعتبر رابع اعلى مدافع من حيث البوينتس. وانا بصراحه بحب اللعيبه الكونسيستنت قوي، وغير كمان ان جابرييل مسجل 3 اهداف. هو من اللعيبه اللي بتوجد قوي لما بتطلع وبتجيب هدات من الكورنرز والحاجات دي، ممكن تعتمد عليه هو او وايت. انا بصراحه اميل شويه لجابرييل، لان انا بحب المدافع اللي هو ب5 مليون اللي هو اعتمادي. لو في كلين شيت جابرييل هتلاقيه موجود، وهتلاقيه كمان بيجيب بونص. يعني برضو بنفس الفئة السعرية عندك بن مي ب5 مليون، اونر شيب تعتبر ديفرنشال. انت بتتكلم في لاعب بس يعني تقريبا 7 و4% اونر شيب. من المدافعين برضو الهدافين كنا بنشوفه كتير قوي مع فرقته، بيطلع بيسجل اهداف وبيعمل اسيستات. 3 اهداف واسيستين على لاعب طبعا قلب دفاع كويس وسعره حلو بصراحة. ممكن يكون احد الاوبشنز اللي انت تفكر فيها. عندك برضو فابيان شار بنفس الفئة السعرية، اونر شيب بقى تحت 5%. طبعا بينه وبين تريبير مسافات ضوئية من حيث البوينتس والكلام ده. بس لو انت مش عايز تصرف كتير قوي مثلا على مدافع زي تريبير
وعايز برضو يكون عندك يعني حد من كلين شيت فرقه نيوكاسل، وخصوصا ان خلي بالك تريبير الاونرشيب بتاعته عاليه جدا، يعني لو عمل حاجه هيفرق معاك في الافريج. فانت لو انت يعني مش عايز تصرف قوي وعايز تجيب حد اهو لو جابوا كلين شيت يبقى موجود، يعني ممكن تفكر في شار. بعد كده خلينا نتكلم على فئه ال4.5. انت عندك مينجز اونرشيب 16%، ومينجز يعني خلينا نقول ايه سمع قوي السنه اللي فاتت بعد ما نتائج استون فيلا اتحسنت. كنت بتلاقي مينجز ده بيطلع بيسجل اهداف بيعمل اسيستات، عشان كده هتلاقي مثلا الاونرشيب بتاعت مينجز عاليه عن لاعب مثلا زي شار مثلا. فمينجز واحد من الاوبشنز، مع التحفظ شويه على برضو فورمه استون فيلا اللي لسه هنشوف هم عاملين ازاي في اول الموسم. عندك برضو بينوك بنفس الفئه السعريه اونرشيب تحت ال 2%، يعني ديفرنشال خطير جدا. هو طبعا جايب 112 نقطة السنة اللي فاتت، وعنده 3 أهداف سجلها مع فريقه من المدافعين اللي الاتاكينج ريتيرنز بتاعته بتلاقي مثلا بيطلع بيسجل أهداف، بيعرف يجيب أهداف يعني من هدات من طلعات يعني. فممكن تفكر في بينوك، أنا بصراحة معتمد عليه، شايفه ديفرنشال مهم جدا، ممكن تفكر انك انت تجيبه. واحد برضو من الاوبشنز اللي ظهرت قوي بعد الخناقة بتاعت جوارديولا وكانسيلو، مع التحفظ برضو على ان جوارديولا ممكن يغير طريقة اللعب دي، بس برضو يعني خلينا نقول انت عندك ستونز اونرشيب 20% بسعر 5.5 مليون. مش سعر ده مش سعر قليل، بس ستونز ظهرت كراماته قوي لما جوارديولا بدأ يركز ان هم يشغلوا CDM، مش بيشغلوا مدافع بس، مع التحفظ برضو ان جوارديولا ما عندوش حاجة اسمها اساسي وما عندوش حاجة اسمها مضمون. فخد بالك من النقطة دي لو انت ناوي انك انت ان شاء الله تختار ستونز عندك في الفريق. عندك برضو 2 خلينا نقول ما خدوش حقهم قوي السنة اللي فاتت، لان تشيلسي كان فورمتهم زي الزفت واصابات بقى ايه يعني اكلت فيهم، هما ريس جيمس وبن تشيلويل. الاتنين دول خلي بالك اسيتس في البريمير ليج جامدين جدا من حيث يعني الاتاكينج ريتيرنز. هما باكين لا بيلعبوا تقريبا برتبه جناحين، بس انا عايز اشوف بوتشيتينو دماغه هتكون عامله ازاي مع تشيلسي. لو بوتشيتينو ناوي ان هو يطير الباكات، خلي بالك الاتنين دول هيبقوا اسيتس غير طبيعيه، هتلاقي منهم كل مثلا ماتش اسيست، هتلاقي منهم اهداف، باكين فعلا يعني ولا اجدع جناحين في البريمير ليج. نروح بقى للبنش فيلرز في نقطه الدفاع، يعني عشان ناس كتير قوي طايرين قوي ببيل. هو بيل كويس ومضمون ان هو اساسي وكل الحاجات الحلوه اللي احنا بنقولها، بس والله انت عندك اوبشنز تاني. عندك حد زي امين الداخل. امين الداخل ب4 مليون ومساهم مع فرقه بيرنلي ب 17 كلين شيت. لو انت عايز مثلا قول عايز تجيب 2 مدافعين ب4 مليون مشي حالك، ممكن تفكر في امين الداخل ومثلا بيل زي ما اتكلمنا. طبعا بيل هو الهايست اونرشيب للعيبه اللي هي ب4 مليون، 21% اونرشيب اساسي وضامن مركز مع فريقه، يعني عشان بس ما نتكلمش كتير. بس في اوبشنز تانية، عندك حد برضو زي روبرتس مدافع فريق بيرنلي، الراجل ب4.5 مليون وهو باك، ممكن تلاقي منه اتاكينج ريتيرنز بشكل ما الموسم ده. لو انت عايز تمسك بقى في الكاتيجوري بتاع ال4 مليون، عندك برضو بالدوك. خلي بالك بالدوك مش عارف لو انت فاكر بقى ايام شيفيلد يونايتد، مش الموسم اللي فات اللي قبله، الراجل ده كان من اللعيبه اللي بتتقدم. هو رايت وينج باك، يعني هو رايت وينج باك، وشيفيلد من الفرق اللي بتلعب بتشكيله 5-3-2، فالراجل ده بتلاقيه تقريبا بيلعب بمقام جناح مثلا، فممكن تجيبه عندك في الفريق وتسيبه، يمكن تلاقي منه اتاكينج ريتيرنز. لو انت بتدور برضو على 4 مليون وتلاقي منه اتاكينج ريتيرنز، بالدوك واحد من الاوبشنز اللي انت تفكر فيها. دي كانت حلقتنا طبعا، ويلا فانتسي ما تنساش تقولي تحت في الكومنتس انت جايب مدافعين مين في الفرقه، وما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه، وتعمل لنا فولو على تيك توك وتويتر وفيسبوك. ان شاء الله عندنا بري سيزون جامد جدا، واستنونا ان شاء الله في الحلقه الجايه هنتكلم على الاختيارات في خط النص.